باذن الله مع فيديو جديد وحلقه جديده من حلقه المخللات. النهارده ان شاء الله هنشتغل في الليمون والزيتون والفلفل، وهنشوفهم بيتعملوا بطريقه سهله جدا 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 وبسيطه وهتعجبكم قوي قوي قوي. هنا الزيتون انا جبته بشققه، اوريكم انا برده شايلاه في كام واحده عشان خاطر اوريكم بيتحط ازاي. بمسك الزيتونه كده وبعملها كده، بشقها بالجنب، بنشقه كده من الجنب. هي شقه واحده يا جماعه عشان خاطر بس يشرب من الليمون والفلفل معانا. اهو بصوا، خليكم معايا شايفين اهي اهي. بس هنا انا حاطه الليمون سلقته 3/4 سلقه، يعني ما خليتوش مستوي قوي ولا ني قوي. الليمون بتاعي انا سلقته كده، بصوا يعني المفروض ان انا لما بقطعه بيبقى كده 3/4 سلقه. ماشي. عندي هنا عصير ليمون، عندي حبه زيت هنعرف استخدامهم لايه. الفلفل بنضفه من القمع بتاعه وبشقه من النص برضه، بفتحه من النص كده. تمام. هنا عندي ملح وشطه وعندي عصفر وحبه البركه. انا هقلب دول كلهم على بعضيهم كده. هنبتدي الاول نسمي بسم الله. حلقات المخللات دي يا جماعه تعجبكم جدا جدا ان شاء الله، باذن الله تستفادوا منها وبتبقى مفيده لكل بيت. هنا ببتدي البطرمان باذن الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بحط الليمون في الاول كده. انا بقول لكم الحاجات المهمه، بختصر لكم في الفيديوهات لان انا بقول لكم الحاجات المهمه بس، ما بحبش اطول في الفيديو على حاجات ملهاش لازمه. كده حطيت الليمون. ببتدي احط برده طبقه زيتون اهو. طريقه سهله وبسيطه جدا جدا، وهتبقى عامله الحاجه بنظافه لان انا بحب حاجه البيت لان تكون نضيفه. حطيت الزيتون، ببتدي احط الفلفل هنا كده اهو معايا. انت بتكملي البطرمان بتاعك باللي انت عايزاه بقى، تكمليه بليمون، تكمليه بزيتون زي ما انت عايزه. تدي مساحه لنفسك اهو، ما تقلقيش يعني انت اضغطي وما تقلقيش، بس ما تضغطيش قوي عشان ما تعصريش الليمون. كده تمام. خليكم معايا وهنعرف بعد ما احنا رتبنا البطرمان كده بالطريقه دي هنعمل فيه ايه. خليكي معايا وما تروحيش في اي حته. هنا قلبت دوت كده زي ما احنا رصينا البطرمان بتاعنا. بحط شويه ميه. اللي هيفيد منك من هنا ما تقلقيش، انت هتستخدميه في اي مخللات تانية. احنا قايلين ان الموسم دوت يا جماعه موسم التخليل، وهيطلع جميل جدا جدا جدا. على فكره الليمون المسلوق انا بفتح عليه بعد 15 يوم باذن الله رب العالمين. لو انت عايزه تعملي الليمون اللي هو بعصفر اللي بيقعد بقى لحد رمضان باذن الله، بتحطي الليمون ني، بتقطعي الليمونه 4/4 وتبتدي تحشيها بالملح والعصفر وحبه البركه اللي احنا كنا عاملينها دي. وعلى فكره برضو في معلومه انا عايزه اقولها لكم، انا مش عايزه ميه الليمون اللي انت بتسلقي بيها ترميها، استغليها في اي حاجه للتنظيف. تنظيف الاواني بتاعه الطهي بتاعك والكوبايات بميه الليمون. حطي عليها المنظف بتاعك ايا كان هو، وابتدي نضفي بيه واغسلي بيه الاحواض في منتهى الجمال وبيشيل الزفاره. هنا انا خلصت الملح والعصفر وحبه البركه بتوعي اللي انا حطاهم وحبه الشطه. هبتدي عصير الليمون اللي انا كنت عاملاه قبل كده اهو، هبتدي احطه الاول كده، وبعدين ابتدي اضيف على الكميه اللي هتناسب البطرمان بتاعي. بسم الله الرحمن الرحيم. ازود شويه عشان خاطر ادوب الملح. برضو مش عايزه ان انا اهدر في الحاجه بتاعتي، استغل كل حاجه فيها عشان خساره. ابتدي اكمل البطرمان بتاعي، اغطي
كده انا غطيت البطرمان بتاعي زي ما انتم شايفين. بجيب الزيت احطه فوق الوش، حبة زيت. الزيت بقى فايدته ايه؟ الزيت دوت بيمنع لي دخول الهواء، اي هواء ما يدخلوش معايا. هنا اشوف عندي كيس من الاكياس اللي بتبقى عندنا ديت، وبروح حطاه قبل الغطا. انا بروح قافلاه كده علشان خاطر ما يدخلوش هوا. بسم الله الرحمن الرحيم. هنا انا خلصت البطرمان بتاعي، شايفين بديله رجه كده. انا عايزه بقى ايه الزيت والليمون، عصير الليمون اللي انا حطيته يبقى ممزوج ببعضيه. بصي البطرمان عامل ازاي اهو. صديقاتي النهارده كانت الحلقه بتاعتنا عن تخليل الليمون والزيتون والفلفل، وبألف هنا ان شاء الله، وهيعجبكم جدا جدا جدا. واصدقائي وصديقاتي انا عايزه اعرف رايكم في ان شاء الله هيكون ايه، ومع بعضنا باذن الله في فيديوهات تانية ان شاء الله رب العالمين. وانتظروني في كل جديد ان شاء الله، ومع تحياتي مطبخ ماما كيمو.